السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن مستجدات الدعوة القضائية التي رفعت ضد الرئيس دونالد ترامب والمتعلقة بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة على 75 دولة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل يطرح عن من قام برفع الدعوى القضائية ضد قرار الرئيس ترامب المتعلق بتعليق معالجة تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية على اختلاف أصنافها. سنجيب على هذا التساؤل المهم بالواضح. بالنسبة لرفع الدعوى القضائية قام بها منظمات حقوق مدنية، وأكيد هذه المنظمات تشمل مهاجرون قدماء ومهاجرون جدد بأمريكا لم يرضوا ولم يوافقوا على هذا القرار العائد لترامب، والذي بسببه توقفت معالجة التأشيرات الهجرة للمواطنين الذين ينتسبون إلى 75 دولة، والتي يعتبرها ترامب من الدول التي تصدر مواطنون مهاجرون قد يشكلون عبئا وعالة على الولايات المتحدة الأمريكية، أي على الاقتصاد الأمريكي. بالنسبة لهذه الدعوة المرفوعة فهي مرفوعة بالمحكمة الاتحادية بمانهاتن بولاية نيويورك الأمريكية، فحواها هو الاعتراض والصد عن قرار ترامب لكي يتم توقيف هذا القرار الذي بدأ ساري المفعول منذ 21 يناير، وهو حاليا ساري المفعول غير متوقف. وبالنسبة للاعتراض المنسوب للمنظمات المدنية ضد قرار ترامب، أفضى إلى رفع شكوى مؤكدة من المتضررين من هذا القرار لتبيين وتفسير بأن هذا القرار هو ظالم ولا يخدم مسار الهجرة، وفيه تحيزات وحكم لحظر 75 دولة وهي محسوبة، وهناك دول مستثنات، وهذا أكيد بذريعة أن 75 دولة بها أشخاص أو مواطنون قد يشكلوا عبئا على الاقتصاد الأمريكي. وأكيد وزارة الخارجية الأمريكية لها كلمتها وعملها لتنفيذ قرار ترامب على أرض الواقع، وحاليا الاشتغال هو يعمل عليه بنظام وانتظام تلبية لقرار ترامب بإعادة النظر في ملفات الهجرة المتعلقة بالدول 75 زائد تعليق إصدار التأشيرات إلى إشعار آخر. ونؤكد بأن هناك قانون هجرة له الكلمة في احترام ضوابط الهجرة القانونية بدون الضرر بالمستحقين لدخول الولايات المتحدة بدون المنع أو توقيف. وبالنسبة لمصالح الهجرة والمنظمات المطالبة برفع هذا القرار عن التنفيذ، تمت المطالبة بالحكم في هذه القضية ضد القرار لكي لا يشكل مشكلا كبيرا في وقف مسارات الهجرة للمواطنين الذين يحسبون أو ينتسبون للدول 75، لأن هناك من هم متوقفة هجرتهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسبب هذا القرار. وأكيد الدول المعنية بهذا التعليق من ضمنها دول من آسيا ودول من أفريقيا ودول من الشرق الأوسط، وهناك من تنتمي لدول البلقان. بالنسبة للمعارضة التي وقفت صدا منيعا من طرف المنظمات الحقوقية المدنية ضد قرار ترامب وكذلك من طرف المركز الوطني لقانون الهجرة، هي واقفة بثبات تطالب المحكمة بالحكم الرادع لقرار ترامب، لأنه ليس فيه أيها مصلحة لتنظيم الهجرة، بل على حسب ما اتضح من مطالبات هؤلاء الذين يقفون ضد قرار ترامب هو أنهم ظلموا في حقهم للهجرة القانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكد
الأغلبية منهم بأنهم ليسوا عالة أو عبئا على الولايات المتحدة، بل هم يساهموا في تطوير وترويج الاقتصاد الأمريكي بمساهمات عملية ملموسة على أرض الواقع. وكذلك أكدوا بأنهم ليس لديهم أي مشكل في العيش بأمريكا، وكذلك ليس من مساعدات يطلبونها من الولايات المتحدة. وكذلك أكدوا بأن المهاجرون الذين هم قادمون جدد لأمريكا والمحسوبون من الدول 75 المعنيون بتعليق التأشيرات لهم، كذلك هم قادمون لأجل العمل بأمريكا، ليس لأجل طلب مساعدات للمعيشة بأمريكا. وهذا كله موثق بإثباتات من طرف المنظمات الحقوقية المدنية التي ينتسب فيها معارضون لقرار ترامب، وهم محسوبون على 75 دولة، وهناك من هم يدافعون ضد هذا القرار العائد لترامب وهم من دول أخرى غير معنية. إذن الدعوة هي مرفوعة، وأكيد المحكمة ستنظر إلى السياسة وقرار ترامب الذي هو حاليا ساري المفعول، وسوف ينظر بعين الاعتبار إلى فحوى المعارضة والدعوى القضائية المرفوعة ضد سياسة ترامب لأجل حكم نهائي يخدم مسار الهجرة، ولكي تعاد برمجة ودراسة ومعالجة التأشيرات إلى حالتها الطبيعية بدون تشديد، بدون الضرر، بدون توقيف للتأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى أمريكا. وأكيد وزارة الخارجية الأمريكية حاليا هي نفذت قرار ترامب، وهو مطبق سواء لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية أي داخل أمريكا، وكذلك هو منفذ خارج الولايات المتحدة الأمريكية لدى السفارات والقنصليات الأمريكية لأجل تلبية قرار ترامب والمتعلق بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة على 75 دولة، ولكي يعاد النظر في جميع الملفات المعنية بهذا القرار، أي لكي يطبق حرفيا ما قرره ترامب بدون خطأ. ولكي نؤكد على نقطة مهمة، تعليق إصدار التأشيرات التي تخص 75 دولة هو معلق إلى إشعار آخر مؤقت ليس نهائي. أي اعلموا بأن إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية والذي يحسب على 75 دولة هو قرار تنفيذي مؤقت إلى أن يتبين هل المعنيين بملفاتهم هل يستحقوا الحصول على الفيزا والدخول إلى أمريكا بنعم أم لا، وكذلك هل لا يشكل عبئا ثقيلا على الولايات المتحدة الأمريكية. هذا هو العمل الحالي الساري المفعول الخاص بالدول 75 الذين يعنون بتعليق إصدار التأشيرات لمواطنوهم إلى إشعار آخر يعني مؤقت غير معروف. وأكيد رغم أن هناك قرار عائد للرئيس دونالد ترامب بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية على 75 دولة، فالمقابلات والمواعيد هي مستمرة يشتغل عليها بنظام في وقتها، ولكن التأشيرات لا تمنح للمعنيين بالمقابلات إلى أن تتم الدراسة والتحقق في الملفات الجاهزة، ثم عند رفع الحظر ممكن أنه يتم المناداة على المعنيين في حالة يستحقون الحصول على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا أكيد ما بعد إجراءات المقابلة، وهذا يظل مسطورا بين قوسين ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية. أما عن تأشيرات لغير الهجرة فهي تمنح، فهي سارية المفعول، ونؤكد على تأشيرات زيارة وتأشيرات سياحة وتأشيرات دراسة، والتي أكيد تحسب على تأشيرات لغير الهجرة. هذه التأشيرات أكيد هناك أصناف أخرى وأنواع أخرى تحسب على التأشيرات يعني المؤقتة والتي لا تخول للحاصلين عليها يعني الحصول على الإقامة الدائمة. هذه التأشيرات يشتغل عليها بنظام تمنح للمعنيين بها. إذن ننصح
لا داعي للقلق لمن هم مقدمون على تأشيرات لغير الهجرة. أنتم غير معنيون بهذا القرار العائد لترامب. قراره فقط يصب في صلب تأشيرات الهجرة، ليس إلا، ونؤكد، تأشيرات هجرة هي تمنح الإقامة الدائمة للمعنيين بها، أي عندما يحصلوا على تأشيرات هجرة يدخلوا بها إلى أمريكا وتمنح لهم الجرين كارد، وممكن أنهم يتحصلوا من بعد على الجنسية الأمريكية. هذا للتأكيد. إذن بالنسبة للدعوى القضائية المرفوعة ضد قرار ترامب، نتمنى أن تلبى فيها المطالب للمعارضين على اختلاف جنسياتهم، وأكيد نتوقع بأن تعود الإجراءات إلى مسارها الطبيعي لكي يتم منح التأشيرات المعلقة، وكذلك لكي يرفع الحظر على 75 دولة. ونتمنى هذا، وأكيد القانون المتعلق بالحكم النهائي لدى المحكمة سيعلن مستقبلا، وسوف يقول كلمته الأخيرة في هذه الذريعة والقرار العائد لترامب، لكي تعود الأمور إلى نصابها وإلى طبيعتها، ولكي تلبى مطالب المنظمات المدنية والمشار لها بأنها أكيد تطالب المحكمة بالحكم الرادع لترامب. وأكيد بالنسبة للمنظمات يعني الحقوقية المدنية، فيها مهاجرون ينتسبون ل 75 دولة، منهم يعني القدماء ومنهم الجدد. ونتمنى أن هذا الحكم الذي سوف إن شاء الله نستبشر فيه خيرا يخدم مصلحة الكل بدون استثناء، بعيد عن أيها مشكل قد يسبب عرقلة مستقبلا للمهاجرين الذين ينتسبون إلى 75 دولة. وإن شاء الله نؤكد من جديد نستبشر خيرا في القادم، ونتوقع نجاح الدعوة القضائية ضد الرئيس دونالد ترامب. وإن شاء الله علينا الثقة في قانون الهجرة الأمريكي والذي يكفل حقوق المهاجرين عامة، وسأوافيكم إن شاء الله بأيها مستجدات أول بأول، وأتمنى أن تكونوا في الموعد وبالتوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.